السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله هنعمل مع بعض النهاردة كب كيك الأوريو. تابعي معايا الطريقة. هضيف البيض بتاعي طبعا مكوناتنا بدرجة حرارة المطبخ، وهنزل عليه بالسكر، وهبتدي ان انا اضربهم مع بعض حوالي دقيقتين 3. هنستمر في الضرب لحد ما يبقى القوام كريمي. هضيف الفانيليا. زي ما احنا شايفين القوام بتاعي بقى كريمي. هبتدي ان انا اضيف الزيت بنزل بيه شريط رفيع مع الخفق، يعني استمر في الضرب كده وهو نازل شريط رفيع بقدر المستطاع، يعني نحاول ان احنا ننزله شريط عشان ما يهبطش معايا الخليط اللي انا ضربته. انا مستخدمه السرعه الهاديه بس مجرد ان اخلطه معايا في الخليط. خلاص كده خلصنا الزيت، وانا مستمرة برضو في الضرب. نفس القصة بقى اللبن، هنزل باللبن بس هنا مرة واحدة كده. انا هنا اخدت تقريبا 4 دقايق في ضرب الخليط بتاعي. نخلت الدقيق مع البيكنج باودر والكاكاو بتاعي، بخلطهم كويس جدا قبل ما اضيفهم على الخليط. هنا انا مستخدمه الكاكاو الخام اللي مش مضاف له اي سكر. هبتدي انزل كده بالمعلقه، اضيف واستمر في التقليب بالمضرب اليدوي. المقدار ده تقريبا انا عمل معايا 16 واحده من الكب كيك، ولكن انا القوالب الكب كيك كانت صغيره جدا. عملت منه تقريبا 6 كبار وال12 الصغيرين. هنا زي ما احنا شايفين خلصنا خلاص الكمية. ده القوام بتاعه. بتحطي في كل كب بتحطي فيه بسكوتة. ممكن احنا نعمل الوصفة دي بكب كيك ابيض بالفانيليا، ومستخدمين نوع بسكوت تاني مش شرط يكون الاوريو. انا هنا فضيت العجينة عشان يسهل عليا ان انا افرغ منها. زي ما احنا شايفين السماكة بتاعتها، وهبتدي احط. طبعا انا هضيف كمان المكون التاني وهو الشوكولاته البيضاء. ممكن شوكولاته دارك، ممكن شوكولاته باللبن. كده خلصنا، وهضيف منها كده قطع في كل كب عشان اصب عليها العجين. وهبتدي ان انا انزل عليها. هبتدي طبعا اغطي الشوكولاته، يعني المقدار بتاعي اغطي، مش هيرتفع قوي ما تقلقيش. بعد ما حطيناه هنحطه في صينيه عشان يسهل عليا ان انا اخرجه. ده بعد ما استوى دخل فرن متوسط الحراره على الشبكه حوالي 10 دقايق تقريبا 12 دقيقه، ونشوف مع بعض هنقدمه ازاي. وده شكل الكب كيك بتاعنا. انا طبعا حاولت ان انا اجمله للولاد بشوكولاته على الوش. وده الكب كيك اللي ورا ده اللي انا قلت عليه ان انا عملته في قوالب الكب كيك العاديه بتاعتي. هنا في زبيب ولوز. اتمنى الوصفه تكون عجبتكم، واتمنى ان شاء الله تجربوها. اشوفكم في فيديو جديد، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.